دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف كتشوفوا اليوم راني جيت لكيابي. المهم راني في التحضيرات ديال الطهاره د ولدي ان شاء الله راه غدا. المهم غيديرها هو نهار الاربعاء، ما عرفتش وين غنحط لكم الفيديو، ولكن نهار الاربعاء عنده الطهاره. اللي كتشوفوا يدي عامره بالحنه حنيت له وبقى لي الطويبعات. المهم ان شاء الله عنده الطهاره وراني متوتره مسكين، كنتمنى يدوز له كلشي بخير وهو راه ملهي كيفتش يدو عامرين بحنه. المهم جينا باش ناخذ له ديك البوديات اللي كيمشيو من داخل وشي سرولات اللي غيكونوا اليز باش يلبسوهم هكا، ولا خرجنا نهار الثالث ولا الثاني باش هكا يلبسوهم يكونوا اليز، باسكو الجين ولاو كيزيروا عليه. اللهم نشوف له ديك السرولات بحال الشاندار وهذا. المهم ما عرفتش شنو نجبر. المهم انا هنايا غادي نفتش وديك الساعه نشارك معكم باش ناخذ. كنتمنى تدعوا معايا باش يدوز له كلشي بخير. ساليت اللبس ديالي، لبست لي جلابه، كنتمنى ندير لكم شي حاجه. درت معاها واحد الطالون صغيور شويه، صافي لونطو ما لبستوش، مي جو سي با سو غادي نغادر على حساب. المهم راني سوبر اكسيتي وفي نفس الوقت خايفه انا شويه، سي نورمال باسكو كنقول ان شاء الله كلشي يدوز بخير، ما يبكيش وما يتوترش وهذا. وهو راه لبست له ما صراحه ما لقيتلوش طربوش في لاطاي ديالو. مني هبطت للحسيمه ما كانوش عندنا شويه الناس وصافي تما اللي كيبيعوا داكشي اللي جبادور هذا، وانا ما كنعرفش بزاف فين نمشي. مشيت عندهم ما لقيتش لاطاي ديالو، ما لقيتش فاش كاينه لاطاي ديالو ما فيه الخضار فيه شي حاجه، وانا هو عنده الجبادور في الزرق، على داكشي ما خديتلوش طربوش. حنيت له رجليه يديداتو، ما عرفتش اش يبان لكم شي حاجه. فوالا مونطخ لي مسكين. مونطخ كاكو. Ça va bébé? Oui, c'est toi bébé. Non, ne touche pas la caméra. المهم كلشي وجدان. المهم كنتمنى يدوز كلشي بخير. دعيو معايا البنات يبرا لي دغيا ان شاء الله، واللي باقا طهارات ان شاء الله كلشي يدوز بخير، والعقبه لوليداتكم ان شاء الله يا ربي. خاص يشرب دو لي بران ديالو ساعه قبل. المهم انا عطيتولو ودابا غادي نمشي وصافي. المهم الا قدرت نصور شي حاجه تما، الا ما كناش غادي نشدو معاه ولا شي حاجه بحال هكا، ما عرفتش انا كيف ماشي تما الحال. مي المهم الا كان الوضع يسمح لي نصور شي حاجه تما راه غادي نصورها. فوالا حتى ان شاء الله يكمل الختانه ديالو كلشي عاد غادي نقدر نصور لكم شي حاجه. الا ما قدرتش راه حتى نرجع ان شاء الله للدار ونقول لكم كلشي كيف داز وهذا. دعيو معايا. سلام دي كوكو دي اوفر ميمي. وي صلاة وسلام على رسول الله، صلاة وسلام على رسول الله. إلى جا سيدنا محمد، اللهم عجل عليه. البنات انا حضرت الكسكس غادي نحتفلوا به انا وراجلين، نجمعوا عليه وولدي وهي كصافي راه بدي. المهم غادي نجمعوا عليه ان شاء الله، ربي يتقبل منا والله يخليها لنا بالغفران. المهم كنتمنى يتشافى دغيا وكلشي يرجع كيف كان ان شاء الله يا ربي. ورحنا فرحانين بزاف، الفرحه ديالنا ما لا توصف. المهم بالنسبه للوصفه ديال الكسكس البنات ديجا شاركتو معكم في القناه، انا غادي نخليه لكم في لاباغ دانفو ولا الفوق في الشاشه ولا في الاخر ديال الفيديو. المهم بالنسبه للحفله اللي غادي نديرها لولدي ان شاء الله بالطهاره، غنديرها له حتى تجي حماتي وهذا ونجمعوا عندها ان شاء الله، ولا تجمعوا عندي ونعملوا حفيله ان شاء الله يا ربي. حتى تكون العائله، دابا بلا عائله ما كاين حفله. البنات كنتمنى تكونوا بخير. هذا النهار الثاني ديال الختانه. كنتمنى نكون شاركتكم لو ماكسيموم معايا، مديوش على الحنه ديالي. كنتمنى نكون شاركت معكم لو ماكسيموم معايا. المهم سمراه طهار اولا ختن، كل واحد كيقولها، شي كيقول لها طهاره، شي كيقول لها الختانه. المهم حنا عندنا في الريف كنقولوا لها طهاط، المهم طهاره. المهم بغيت نشارككم كل تفاصيل وكل شيء. المهم نصايب الجلسه وانا معكم.
المهم البنات انا خرجت للبالكون. المهم نداخل ما كانش عندي الاضاءه كافيه، وكنتمنى تسمعوني بوضوح. عملت الميكر ديالي الصغير باش هكا حتى الا خرجت هنايا يكون الصوت واضح. المهم شنو بغيت نقول لكم، نبدا لكم من الاول. المهم قالوا لي بلي كاين تما واحد سميتو دكتور منير توبال، دكتور منير توبال، دكتور منير توبال هو كيعمل لا سيركونسيزيون للدراري وراه مزيان. وسيرتو علاش نمشي باسكو كيقولوا لك سي موان شير على لي زوتر كلينيك. وبالنسبه للثمن، هو الثمن ديالو اللي كياخذ في يدو 260 اورو، يعني رخيص مقارنه مع اخرين. ولكن بطبيعتي يعني اي حاجه كتكون متعلقه بولدي كنكون فيها حساسه وخايفه. يعني انا نورمالمون جينيرال ماشي خايفه، ماشي خوافه، ماشي زعما زعيمه في حياتي، مي بالنسبه لولدي ديما خوافه. فوالا وقلت له زعما عندي مال انني نستنى 5 سوايع 6 سوايع وهو باقي ما فايقش وانا كنشوف فيه ناس. الوغ قلت له واش ما كاينش هاد الخشوه؟ قال لي وي بيان سور كاين انستيزي لوكال و سي ميو بوغو. قال لي راه احسن لي لهم وزعما راه ما كاينش زعما ديك التاثيرات من بعد المهم البنج. فوالا صافي من بعد قلت له صافي نديروا لها هكاك ملي خديت. هو نورمالمون تقدري دوزي داك الساعه الا كنتي غادي ديري لوكال وصا باسكو كيدوزهم في 10 مينوت ملي مشينا عنده. وسبحان الله العظيم فين ساكنه انا الكابين ديالو راه فين كاينه. نورمالمون هو كيدير في الكلينيك، مي الا كنتي غادي ديري لانستيزي توتال غادي يدير لك في الكلينيك، ولكن الا كنتي غادي ديري لوكال وصافي كيدير لك هنا في الكابين. صافي مشيت هنايا كيف قلت لكم، خديت الوراق وقعناهم وكلشي، مشينا بجوج بينا انا وراجلي بيان سور وولدي. مشينا اول حاجه ملي دخلنا بدا يفهم لنا كوميم، بدا يفهمنا ويقول لكم يعني باللي راه الدري واخا يكون مبنج راه غادي يبكي، يكون كيدير السينما ديالو ما خاصكمش تضعفوا وتوقفوا حيت ما نقدرش نوقف مني غادي نبدا وهادي وهادي. من بعد كان كيبكي كنت شديته انا. من بعد قلت قال لي الطبيب لا ما يمكنلكش تشديه، غادي يكمل معايا راجل باسكو انت ما كتشديهش مزيان. ما بغيتش نفورسيه، كان بقى فيا. صافي شدوا راجلي وانا درت له ايباد، يعني ايباد ولا تليفون. كاينين دراري اللي كيتفرجوا ما كيحسوش بديك الشيء نهائي، ما كيشوفوش كاع في الطبيب، قالها لي هو. وكاينين دراري اللي كيشوفوه هي شي حد غريب كيحاديهم ما كيعجب لهم. تغنيت لاتيت زعما تغنيت لاتيت بحال هكا، تغنيت لاتيت كنشوف شنو كيدير بالمقص وهذا في ديك البلاصه. المهم كنشوف كيجبد داك الشيء بالمقص وهذا وانا نشوف بحال هكاك. من بعد جبد واحد الجلده وجاي يقطعها، المهم شويه الدم من هنا صافي. وانا حسيت بيدي دخلوا لي على الطابليت ديالو. صافي قلت له مراد انا صافي انا كنتسخف، انا كنعرف راسي في ديك الحاله. كتوقع لي في العيد الكبير نهار اللي ملي كنت صغيره، كنت بعض المرات كنبغي نزعم نشوف في الحولي ملي كيذبحوه وكنت كنطيح لهم تما. انا والو زعما انا الجراح وديك الشيء الدنيا هانيه كنشوفه ما عنديش مشكله مع ديك الشيء، مي فريمون الافلام ديال الخوف وهذه ما عنديش مشكله مع ديك الشيء، مي فريمون بارابور لولدي لا نطيح ديك الساعه. المهم انا شفت هكاك وانا تقاليت صافي على راسي، وكان تما مساعد ديال الطبيب وهو يشدني هكا وقال لي سير جلسي في البيرو لهي. جالسه هي حداهم مع الغواد ولدي وديك ديك المنظر اللي شفت زعما ما تماش شي حاجه، راسي نورمال غير انا سبحان الله العظيم. صافي دوخت قالوا عليا يديا نترعد كان فيها حاشاكم التقيه سطل حدايا. كنقول في لابوبيل ما عارفاش واش كاينه الطواليت ولا لا باش نمشي للطاس، مي كان حدايا واحد لابوبيل كنقول نجلس هنايا اومو باش حتى الا تما شي حاجه دغيا نحل ونتقي حاجاكم. صافي المهم بقيت هكاك حتى كملوا له، بقات فيا ديك الحاله. في التالي والو تقالوا عليا رجليا وكلشي صافي طحت. قالوا لي خرجي شمي الهواء، كان عندهم الكرسي في واحد الجهه فيها شويه ديال الجرده وهذه. جلست تما وكنسمع له مسكين كيبكي. صافي كانوا سالاو له خيط له كلشي، ردوا له لاكوش وكلشي. المهم صافي انا داك الساعه دخلت كانوا صافي كملوا كلشي. يلاه صافي قلنا له شكرا وهذا زعما يدو زوينه صراحه ولدي جا. المهم انا اللي سخفت في ديك الموقف، كنصح اي ام ما تدخلش واقيلا مع ولدها، من الاحسن يبقى راجلها وصافي سي ميو باسكو الا كنتو يعني فراجيل شويه. وقال لي بعض النساء يعني كيكونوا بلو فورت كو الرجال ديالهم. صافي انا ما قديتش صراحه، ما قديتش. وانا كنت ناويه انا اللي غادي نسبورتي ومراد ما يسبورتيش، خرجت انا ربنا خلقتنا. المهم هذا ما كان وفوالا وكلشي داز مزيان شكرنا وهذا صافي. حتى خرج من ديك الباب عاد سكت، يعني حتى خرج من الطبيب بحال اللي كانت تخنق خاصو غيخرج كيقول لي دوا باش يكون ترونكيل. واول نصيحه كنصحنا فيها ملي جينا نخرجوا نصح راجلي صراحه، هو قال لي داكشي في نفس الوقت كيعطيك واحد الورقه عامره بالديتاي اللي خاصك تتبعيهم في الدار. اول زعما نهار عنده خاصك تشونجي له ترقبي له لاكوش ديالو كل 20 مينوت كل 15 مينوت، تشوفي واش دار بيبي او لا واش خسر، سيرتو الا خسر باسكو في لوزيزي ديالهم عندهم ديك البارتشي اللي والو، يعني ديك البونسمون
خاصو ما يتخسرش، يعني الا قصتو حاشاكم كاكا خاصكم تبدلوه له، وباش تبدلوه له شوفوا واش تعرفوا تبدلوه له بحالهم. هما عندهم ان تروك ديال قواعد. لو تروازيام جور خاص ديك الفونسمون يطيح، ومني يطيح عاد نبداو له في لي سوا في الدواء اللي عطانا هو الجوزوين ضربات الشتاء ومن بعد الجوزوين. المهم في ديك القواعد فيه باللي النهار الاول كيف قلت لكم تراقبوا له لاكوش ديالو واش دار كاكا ولا، وبيبي ديالو اول بيبي دارو حاجاكم اول بيبي دارو بكا بجوج باسكو تخلع، حيت اول بيبي كيخرج قاسح. المهم تخلع فورتي مني دارو. مي لو دوزيام بيبي بدا كيدير هذا الشيء في النهار الاول، بدا كيدير المهم بحال ايوا كان كيقتلني بصح بالضحك باسكو كان تعلمها مني ديك ايوا، وانا ملي كنطيح شي حاجه كنقول ايوا شي حاجه بحال هكا، وتعلمها مني كيقول ايوا. المهم صافي هذا البروميير جور بالليل ترونكيل شويه مي ترانكيل، وكان كيلعب زعما مني دخل من الدار من الكابين وهو كيلعب. غير انا اللي كنت كنقول له زعما نو ما تمشيش عند لاشيز، ما تكحش بزاف البيرو باش ما يضروش شي حاجه، وهادشي كله راه على ديك الخياطه باش ما تفتحلوش، حيت ملي كتفتح الله يحفظ كيكونوا اضرار. الوغ فوالا خاصكم غير تخليوهم يلعبوا مي شي حاجه بسيطه وغير حداكم وعينيكم عليهم، ما عندكمش شغل في ديك 3 ايام، غير ولادكم غير ولدكم بديك الساعه صافي. المهم صافي قلت لكم النهار الاول هي هادشي. والقواعد ديال النهار الاول هو انك تعطي له دوليبران كل 6 سوايع وتشونجي له لاكوش. دابا كل تحضري له كاكا حاجاكم، وانا كنت كنبدلو صراحه كل ما دار شي بيبي كنخليه شويه باش يبرد ديك بيبي، ومن بعد كنحيدو له داك الساعه يعني في النهار الاول كونطيو تخسروا عليه شي 7 د ليكوشات هكاك في النهار الاولي. ولا غد ليه هو اليوم، يعني اليوم الثاني الحمد لله بيبي ديالو ما كنحسش به بلي دارو كاع، انا اللي كنراقب له. بالنسبه لكاكا حاليا باقي ما دارهاش، مي قبيله وانا كنطلل عليه باش نشوف يعني واش دارها. وهذا هو صراحه ما تحتاجيش تطلع عليه باسكو فلاش ديالو دابا راه كتكون الريحه ديالو زعما عاطيه، مي ما كنبغيش نخليها له باسكو اون سومون كيعمل لي لا دياغي، الو ما باغاش نخليها له حتى توصل للفونسمون، باغا داكشي يمشي نيكل. المهم هذا لو دوزيام جور هذا وقفت له دوليبران عند 10 باسكو بديتو له ديجا دوليبران خاصكم تعطيوه له قبل ما يطهر بساعه قبل، داكشي اللي كان قال لي انا الدكتور في الاول. يعني بديتو له مع 10 وهو طهر مع 11. الوغ خاصك تعطيه له في النهار الاول خاصك تعطيه له 24 ساعه. كملتو له اليوم مع 10 دوليبران لا دوز ديال لاج ديال الوزن ديالو، شحال كيوزن لي كيلو عطيتو له صافي. واليوم كتستعملي له زيت الزيتون او لي شونج بحال ديما، يعني كتشدي مني اشاك شونج كتاخدي القطن مع زيت الزيتون. وزيت الزيتون ماشي د البلاد، انا عندي د البلاد طريه وزوينه، قالها لي وعاودها لي قال لي ماشي د البلاد، خاص هذيك د الحانوت ديال هنا د كارفور ولا د الدي ولا المهم كتكون كونتروليه وما فيهاش ديك كي كنقولوا حنا بالريفيه الطخت ديال الزيت، هي داكشي اللي كيتصفى من الزيت وكيكون لتحت كحل. الا عرفتوني على ما كنهضر ما عرفتش كيسميتها بالعربيه. المهم هذيك اللعيبه ما كتكونش في داكشي ديال كارفور، كيكون مراقب وبيان يعني داز عليه الكونترول وكل شيء. هذيك هي الزيت اللي خاص ديريه لولدك على ديك الفونسمون، وديك الفونسمون اشاك شونج خاص تغومبليه بالزيت بالقطن هيدا، تبقاي ديري له هكا حتى يفيز كله. وباش لو تروازيام جور ان شاء الله داكشي اللي قال لي لو تروازيام جور ان شاء الله هو اللي غنديروا له فيه لا دوش للدري ما يتكحش عند الماء، يعني بغيتي تمسحي له شي حاجه غير من الفوق لو زيزي ديالو ما يتكحش عند الماء وما تحديهلوش بالماء باش ما يوقع له شي حاجه تما. المهم هادشي اللي كاين، حتى ماما انا كانت وصلتني على هادشي. وبالنسبه لاكوش باش ما يلصقلوش العضو التناسلي ديالو مع لاكوش، لاكوش كدهنيه بفازلين، راه تقدري اي طبيب يقولها لك وتقدري ما يقولها لكش، كدهنيه بالفازلين. ومن الاحسن خدي الفازلين ناتور يعني بيور دو نازلين بيور فازلين، ماشي ديك فيه السيترو ولا ما تعرفي يكون كيبيكي. الوغ الفازلين تبقاي شاك شونج دهني له في ديك البلاصه فين كيكون زيزي ديالو باش هكا ما يتلصقش معاه. كتشوفي الدراري ملي كيتحيد لهم الفونسمون وهذا انا كنديرو له من دابا، يعني ما عرفتش واش نسيقي عليه من بعد، مي انا كنديرو له من دابا باش ما يتلصقلوش لو زيزي ديالو. فوالا. ولو تروازيام جور قلت لكم فيه الدوش، راه كيتلفوا لي الهضور، فيه الدوش وصافي ولو شونج بحال ديما، والزيت داك الساعه كتحيدوها وداك الساعه كيبداو لي سوا. اون فوا كديروا له الدوش خاص ديك الفونسمون يطيح مع الدوش، ولا طاح لكم يومين قبل خاصكم تبداو داك الساعه داك لي ميديكامون اللي عطا لكم. عطا لي شي 12 سبراي كنيطوايو له به ديك سيكاتريس وديك شي، ولكن انا باقي ما استعملتوش حتى الغدا ان شاء الله. انا صراحه توقع غادي نخلي سام حتى الليل عاد ندوش له، يعني حتى نكمل له 3 ايام بصح.
نخليه حتى هكاك 7 د العشيه، وهذا عاد غادي ندوش له، وتحت الدوش ان شاء الله غادي تقلع له الفونسمون باسكو ديجا كيكون مويي بالزيت ودغيا كيسهل عليه انه يطيح. فوالا مني غادي يطيح له ان شاء الله، عاد غادي نخليه شويه واحد 15 مينوت ليغ يبس، وداك الساعه عاد نبدا له في الدواء ديالو ان شاء الله. و جو فو تيا او كورو ان شاء الله مع كل ديتاي. وكنتمنى هذا الفيديو تكونوا استفدتوا منه شي حاجه. الا عندكم اي سؤال نيزيتي با تكتبوا لي هادشي في الكومونتير وانا غادي نجاوبكم، اولا دخلوا عندي الانستغرام ديالي هو اللي حنان شرطه شانيل، غادي نخليه لكم هنايا. تابعوني في انستغرام ديالي وخليوا لي دي ميساج تما، واخا نتعطل عليكم ما نجاوبكمش عندي تما بزاف، واحد النهار في السيمانه ولا يومين في السيمانه راه كنجلس وكنجاوب على كلشي، ما كنخلي حتى واحد. عاوتاني كيبداو يتجمعوا كاملين. هذا ما كان. المهم كنتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم ونكون شاركت معكم بعض التفاصيل. كيف في الكلينيك ما قدرت نصور الله في الكابين ما قدرت نصور لكم والو باسكو كنا شادينو معاه وانا كنت سخفانه مع راسي طيرها اللي غيصورني انا في ديك الحاله. المهم هذا الشيء اللي كاين، وكنتمنى يعجب لكم لا فيديو. واذا كنتوا ديجا يعني توجور انتريسي باش نوري لكم الدار ديالي كامله يعني بالبيوت وكل شيء، نيزيتي با توصلوا لي هذا الفيديو ل 10000 لايك. يعني ساهل، غير اي بنت تخرج من لا فيديو تحط لي لايك، غادي نوصلوا ل 10000 فيت في باسكو لا فيديو كتفوت 10000 فيو. الوغ غير مني تخرجي حطي لي لايك، ما غادي تخسري فيها والو، ان بتيت بوز بلو اي سافا الكو سا مفي بليزير باش نعرف عجب لكم وباش نعرف بلي راكم انتريسي باش تشوفوا الدار ديالي ان شاء الله ونوريها لكم ونشارككم البيت ديالي فين كنعيش انا. بقى لي نقول لكم تهلاو لي فراسكم بزاف ونخليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.